بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الخالق العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الغني القدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الرحيم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الغفور، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الخالق العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الغني القدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الرحيم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الغفور، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الخالق العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الغني القدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الرحيم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الغفور فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.